يزيل البلغم من الرئتين ويقضي على السعال الجاف والتهاب الشعب الهوائية والتهاب الجيوب الأنفية والتهاب الحلق. هذا هو المشروب القوي الذي لا تريد الصيدليات أن تعرف عنه شيئا. للبدء سنستخدم بصلة حمراء مقطعة إلى قطع. سنستخدم أيضا ليمونة مقطعة بقشرها، قطعة من الزنجبيل مقشرة ومقطعة إلى شرائح، وكذلك 3 فصوص من الثوم مفرومة ومقشرة. نضع كل شيء في قدر مع عودين من القرفة وكوبين من الماء. نغطيها ونتركها تغلي لمدة 13 دقيقة. وفي هذه الأثناء أخبرنا أدناه إذا كان لديك مناعة ضعيفة أو سعال متكرر. بمجرد أن تصبح جاهزة اسكبيها في كوب مع ملعقة كبيرة من العسل للتحلية. قيم هذه الوصفة من 0 إلى 10. يمكنك شربه 2 يوميا لمدة أسبوع، وعندما تشعر بتحسن توقف عن تناوله. يمكنك شربه 2 يوميا لمدة أسبوع، وعندما تشعر بتحسن توقف عن تناوله.